الجمال. كن مع الله يكن الله معك، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة. هذا هو التوحيد، هذا هو الإيمان، هذا هو النور الحقيقي، أن تصل إلى القوة العظمى، أن تصل إلى النور الأعظم، الله جل جلاله، وأنت في هذه الرحلة وما أعظمها من رحلة. في هذا الطريق لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله. قال المولى جل وعلا: فاذكروني أذكركم، وقال: فإن ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي. ومن هذه الوصايا من جميل الأخلاق، فإن الله جميل يحب الجمال. كن مع الله يكن الله معك، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، تعرف على الله في الرخاء يعرفك في الشدة. هذا هو التوحيد، هذا هو الإيمان، هذا هو النور الحقيقي، أن تصل إلى القوة العظمى، أن تصل إلى النور الأعظم، الله جل جلاله.